في المغرب ما يزال الشعب المغربي يعاني الأمرين ويتخبط بين الفقر والتهميش وإهمال نظام المخزن الغارق في وحل التطبيع على حساب كرامة رعيته. عبد الجبار بن يحيى. واش نقولوا؟ يا ربي فرج علينا، يا ربي، يا ربي فرج علينا، يا ربي فرج علينا. رانا موتى وحنا حيين، هاي دفنونا وحنا حيين، العرب خلينا فوق العرب. انا عندي 4 سنين ما كليتش الحوت. عندنا شهرين ما دوشناش. ما عندنا لا طريق لا غاز لا ماء، وراهم يحوسوا يركبوا لنا سوايع في الحيط وما كاش الماء. احنا رانا نموتوا بالكوليرا. رانا ملي استقلينا مش نازل المدرسه، رانا في 40 عام الحياه راها منعدمه هنايا. هنايا رانا مخصصة في كلش، في الطريق، في الماء، في الغاز، في اي حاجه. الله غالب، اليوم كاين اللي راه يبات بلا، رانا اليوم في حاله خطيره. ما راهي فيه حتى حاجه، شوف، ولا طريق ولا لمبه ولا ماء. ما كاينش الماء، ما كان والو، ما كان لا ماء لا روكارات لا طريق، ما كان والو. الضوء ما كاش. الغاز ما تهضرش عليه، في الحلم هذيك نتاع الغاز. ونطلبوا زيكو ونطلبوا الماء ونطلبوا الضوء ونطلبوا الطريق، راهم خاصين في كلش. رانا مغبونين في الطريق، ورانا من استقلال ما نخدموا حتى حيه، ورانا عينا نتشكو، رانا عينا نبكو، رانا عينا نتشفعوا لكم، رانا الميت ما نلقوش حتى منين ندفنوه. كل يوم مرضنا واحد في الليل والله مشي وغادي قص الصباح ندو بينه وبين خلقه الى مات الله يرحمه. الناس راها في الغبينه، الروكارات راها في 20 عام كيما هاك تسيل، امراض خطيره، واش رانا مازال ما استقليناش، مازال ما استقليناش، رانا قاعدين كيما رانا. هنا ما استقليناش كاع، ماناش كاع نقول كاع مانا الجزائريين لا. علاش قلت لكم احنا ما فيش دوله تشبه لينا. الله ينعل اللي ما يحشم. ما نشبهوا ليهمش خلاص. ربيني ربيني. ملاعب عبارة عن فوتوشوب حتى يصور للعالم أو الجمهور الرياضي أن المغرب يملك بنى تحتية ومنشآت وكذا، لكن في أمر الواقع هي كلها منشآت متهالكة، وهناك منشآت غير موجودة أصلا على الأرض الواقع. شاهدنا أن التقييمات كلها ضعيفة على مستوى البريد، على مستوى عفوا النقل والمواصلات والفندقة والبنى التحتية وساحات الترفيه ومواقع المشجعين. حدث هذا بفعلة فاعل. Fuck off. دروك المشجعين الجزائريين اللي راهم في المغرب، اش راكم تقولوا؟ Est-ce que المغاربه راه كاتلهم الفقر والشر وما عندهم والو، ولا حنا في الجزائر اللي راه كاتلنا الفقر والشر وما باقي لنا والو؟ روعه ما شاء الله، والله غير ما شاء الله، الشعب مضياف، الكرم هزونا هنا، تنظيم مليح، الجو مليح، كلش مليح، ربي يبارك ما شاء الله. وإن شاء الله فوز الجزائر. فوز الجزائر ان شاء الله، وان شاء الله يجيو المغاربه للجزائر، مرحبا بكم في اي وقت ان شاء الله، نحطكم هنا في راس. راهو يمدح في المغرب. صح. Est-ce que c'est normal? Magnifique, il n'y a rien à dire là, que ce soit à l'aéroport, à l'extérieur, les taxieurs, les agences de location, tout le monde شعب, tout le monde magnifique, je leur mets un 50 sur 10. والله, الله يبارك, il n'y a rien à dire. راهو يمدح في المغرب. صح. Est-ce que c'est normal? مروك vrai les hommes، صحابنا وحبابنا، نحبوهم يحبونا في الدم، صح صح. ان شاء الله نبقاو ديما خوا خوا. الجزائر المغرب خوا خوا. راهو يمدح في المغرب. صح. Est-ce que c'est normal? ما قلتلكش تكلم بالسوء على بلد اخر، لكن تحترم بلدك وما تمدحش البلدان الاخرى، انت راك جزائري. والله ماني طالق واحد. Est-ce que c'est normal شنو يصرى؟ مش كرامة الجزائر. عن ابوك ولا كلب. خارج من السطاد كانت تصب الشتاء و les bus كانوا مانيش عارف ما جاوش، بروماونا يجوا ما جاوش. سبحان الله، شوفوا جازوا عليا زوج مغاربه قالوا لي واش راك خويا لاباس بخير؟ قلت لهم نحوس على les bus. والله غير الحمد لله، شوفوا ركبوني معاهم في السياره وراح يدوني حتى la gare ويحطوني في la gare ويقولوا لي الماتش الجاي ان شاء الله نزيدوا نتلاقوا وما كان حتى مشكل. بارك الله فيكم، الله يحفظكم، والله غير الله يجازيكم، يعطيكم الصحه. راهو يمدح في المغرب. حذاري حذاري، والله العظيم اقسم بالله يا اللي حكمته اني ندم على النهار اللي زاد فيه. Fuck off. تبعوني مليح شا غادي نقول وسجلوا هاد الهضره. الحدود انغلقت، الجزائر غلقت الحدود. باش المواطنين الجزائريين ما يدخلوش المغرب ويشوفوا التطور والانجازات تاع المغرب، parce que كان المواطنين يبدوا يدخلوا للمغرب ويبدوا يشوفوا الانجازات نتاع كازا، ويبدوا يشوفوا محطة القطار تاع رابا، ويبدوا يشوفوا المطار تاع طنجة، ويبدوا يشوفوا الطرقان كي نقيين والنظام، قسما بالله العلي العظيم بالك واحد 70% من الجزائريين غادي يقعدوا في المغرب ما يولوش الجزائر، وهذيك 30% اللي تبقى غادي يكرهوا الحكومة تاعهم الجزائرية. الجزائر مستهدفه. نوض حبيبي، نوض نوض الغزال، نوض يا ال beau gosse يا المونينيكس يا مولات القهوة الشعر يا بونتقوب.